هو انت بتاكل ايه؟ جايب 4 سندوتشات كفته من راجل لسه فاتح جديد. بص كتاب الله كفتة؟ الكفته اهي ده انت كفته. غني بقى، الكفتة غالية. لا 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 لا، وربنا الواحد ب 15 جنيه. ايه؟ وكتاب الله انا مستغرب، انا لغايه دلوقتي مش مصدق. 15 جنيه؟ وطعمها مش عايز اقول لك بقى. ده مال انا الرغيف بقى. ده مليان. بص انا استغربت اصلا، انا رحت اكل او رحت اجيب حب استطلاع، انا مش جعان اصلا. ازاي كفته ب 15 جنيه؟ بس اكيد الراجل ده يعرف ربنا، راجل كويس. الله اكبر، ده الرغيف لوحده اللي بابا ده ب3 جنيه. والناس تقول لك الاكل غالي، الاكل غالي مين؟ انت بتعمل كده ليه؟ ده ايه والله ده؟ لا لا لا, لا الاكل طعم جميل، راجل عنده ضمير، الله يبارك له يا رب، بتاع الغلابه ده. الله هو وربنا انت راجل بتعمل محترم. كده ليه؟ لا عادي باكل وربنا راجل محترم بتاع الغلابه. ايه ده انت بتزوم ولا ايه؟ لا انا مش انا بقى. بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟